أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بالسر والإعلان. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وجعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس وجعل الحرام آمنا للناس من كل شر وطغيان. سبحان الذي جعل الحج مطهرا عن الذنوب ودافعا للكروب وعدد الحجاج والمعتمرين سيد دار الجنان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بالسر والإعلان. سبحانه ما عظم شانه ودعا للناس أول بيت وجعله مباركا وجعل الأفئدة تهوي إليه في كل زمان. أحمده حمدا جميلا وأشكره شكرا جميلا على أن أظل علينا أياما متبركا ذوي الرتبة والقدر أيام الحشر خياط ختامه خوم النهر وهي التي أقسم الله بها في القرآن كيف أحمده كيف لا أحمده على أن عاد علينا أوائد الإحسان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بالسر والإعلان. أشهد أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في شأن كل شيء هالك إلى وجه الرحمن فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد آل البواد والعمران صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان وعلى سائر الأنبياء والمرسلين لا سيما سيدنا إبراهيم ذبيح الله وسيدنا إبراهيم ذبيح خليل الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بالسر والإعلان. أما بعد معاشر الإخوان والخلان اذكروا الله على نعمائه السعيدة وآلائه الكاملة في كل زمان واذكروه صباحا ومساء فإن ذكره أمان أي أمان. وتحسروا على ما فات منكم من الحضور لحضرة بيت الرحمن. طوبى للذين كفروا الكفار وركبوا السفن في البحار وتركوا الأولاد والأحباب والآفات والأصحاب وأوطان شوقا إلى كعبة الرحمن فطافوا بها طوافا أطلقوا به من النيران وحصلت لهم المنى بالوصول إلى منى. قالوا الدرجات بوقوف عرفات وبحباها بهم ربهم فرضوا عنه ورضي الله عنه وأصبر عليهم سجال الغفران وحين أتموا مناسك الغفران غفرت ذنوبه وسطرت عيوبهم وقطت عنهم طبعاتهم رفعت درجاتهم وكتبت لهم النجاة من النيران. أيها المتخلفون لا تقنطوا من رحمة الله إنه حليم كريم رحيم منان فتوبوا إليه واستغفروه في كل من عصيان وبادروا في أداء ما فرض الله عليكم في هذا اليوم من أداء ركعتين مع 6 تكبيرات زوائد ثم تضحية الحيوان وهذه سنة خليل الرحمن على ما ترى لنا ما ربنا قصته في القرآن. فإن ابنه فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى أني أسبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من أهل الصبر والإذعان. ولما أسلم وتله للجبين لتزلزلت السكان السماوات والأرضين ودجت الملائكة بالدعاء حضرة الرحمن فنادى خليله صدقت الرؤيا وفديناه ابنه بكبش عظيم ذي رتبة عليا وصار ذلك سنة من هذه إلى قيام يوم الإحسان. وقد ورد في الخبر عن سيد بني عدنان إن الله يغفر الذنوب كلها بأول قطرة تبدو من دم الحيوان فسمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم وموصلة إلى دار الجنان. وعليكم بالتقوى بالسر والجلال فإنها 4 بيضات فهي ممتد من كل الصفات خسران فخذ وادعوا الله بخلوص الجنان قائلين اللهم يا منان يا رحمن يا حنان يا ديان ارحمنا وآفنا واعف عنا واغفر لنا ونجنا من عذاب النيران. بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بآياته والذكر الحكيم.
وجعله أشرف المخلوقات في الدنيا والمعشر. الله أكبر. أشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له شهادة تنجينا من أسرات يوم الأرض الأكبر. الله أكبر. فأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب الفضل الأبهر والعز الأنور صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وملائكة السماوات الأرضين زائدة صلاة دائمة بدوام الشمس والقمر. أما بعد، فيا أيها الحاضرون من الجن والبشر اشكروا الله على نعمه الفائدة ومننه السابقة حيث عدا عليكم عوائد اللطف والمنة وأظل عليكم هذا اليوم الأزهر من يوم تغفر فيه الذنوب وتكشف فيه القلوب وتقبل فيه العبادات وتحد فيه السيئات وجعله من فضل الأنوار فأكثروا فيه من الطاعات والإنابة واجتهدوا فيه في العبادة والإصابة لتفوتوا في العز والقدر وأكثروا فيه الصلاة والسلام على سيد البشر وآله الأطهر فإن صلاتكم معروضة عليه مقبولة لديه شافية في المعشر. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم وعنم على سيدنا ومولانا محمد على جميع ملائكة الأنبياء للمقام الأشهر وعلى سيدنا محمد من الصحابة ومن تبعهم والقادة الشرع الأطهر لا سيما على رفيق النبي المختار في الغار وصاحبه في الأسفار سيدنا أبي بكر عبد الله الصديق الأكبر رضي الله عنه وأرضاه البشر وعلى كامل أساس الكفر والإلحاد قال بنيان الشرك والفساد سيدنا ومن فاز بالحظ الأوفر وعلى جميع القرآن رفيع المكان صاحب الحياء الذي وشعوة من الإيمان سيدنا عثمان بن عفان ذي النور الأنور رضي الله عنه وخذل أعداءه في المعدن وعلى باب مدينة العلم النبوية الفضل الجلي والخفي سيدنا علي الحيدر الله وجهه وطهر وعلى السبتين النيرين السيدين الشهيدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله عنهما الولي الأكبر الله وعلى أمهما السيدة فاطمة الزهراء في الدنيا والمعشر رضي الله عنها وأسكنها في بيت الأنوار وعلى سائر أزواج النبي أمهات المؤمنين وبناته وأبنائه الطاهرين رضي الله تعالى عنهم وخصهم بمزيد اللطف والقدر وعلى أميه المعظمين من ذا الجن والبشر سيدنا حمزة وسيدنا حمزة المطهرين من الدنس والأرجاس رضي الله عنهم الولي الأكبر وعلى سائر المهاجرين والأنصار وأصحاب الأخيار وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الأرض الأكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات الأكبر منهم والأصغر. اللهم انصر من نصر دين الإسلام الأنور خذل واخذل وانخذل الدين المنور. اذكروا الله